غنبداو في الدروس ديالنا ديال الدورة الثانية، période 3. Donc هاد الدروس هادو ديال ال période 3 هما اللي غادي نديرو فيهم الفرض الاول ديال الدورة الثانية. Donc راه من هاد اول درس هذا غيتبناو كاع الدروس اللي غيجيو من بعد. لذلك كنطلب منك انك تاخذ ستيلو ديالك والدفتر ديالك وبدا تنوطي ملي غنعلمك نوطي، باش هكذا تبني التعلمات ديالك. Donc اول درس عندنا هو les angles. Donc غنشوفو في هاد la vidéo هذا، شوفوا كيفاش déterminer la mesure d'un angle en utilisant les angles opposés par le sommet. كاع هاد الكلمات اللي ما مفهومينش هنا راه غنوضحوهم من بعد. Donc كيف ما كنا كنعرفو هي déjà يعني من الابتدائي، يعني حساب الزاوية، كنا كنشوفو الزوايا: زاوية حادة، زاوية قائمة، زاوية منفرجة. Donc غادي نستعملو بهادشي الشيء اللي كنعرفو باش نبنيو حوايج اخرين. Donc الا شفنا هاد الزاوية هادي، هذا الرمز هذا اللي كاين هنا، هذا هكذا كيعني ليا الزاوية AOB. Donc غنمشي للزاوية هي AOB، شحال القياس ديالها؟ 50 درجة. هذاك الشيء اللي كتعرف هو اللي كنقراو دابا. سير حاجة ثانية، نمشيو للزاوية AOC. الزاوية AOC هي زاوية مستقيمية، شتيها؟ ها هي زاوية مستقيمية. Donc القياس ديالها شحال؟ 180 درجة. داكشي اللي كنعرف، وكتسمى هادي angle plat. Donc خذ الدفتر ديالك وكتب هادي l'angle AOC est un angle plat. La mesure de l'angle plat est 180 degrés. ها المعلومة الأولى، خصك هادي تكون عارفة، هادي أساسية. شو المعلومة التالية؟ نشوفو. Donc غنحاول نخدمو هاد l'exemple هذا. Compléter pour déterminer la mesure de l'angle B. أول حاجة عندي l'angle D، شوف l'angle D كيفاش دايرة، هادي هي الزاوية D، القياس ديالها 80، ها هي 80 degrés. وشنو كنعرف انايا قبيلات؟ ها هي ان angle plat القياس ديالها شحال؟ 180 درجة هكذا. Donc شوف معايا هاد الزاوية هادي واش هي، الا جمعنا هاد ال D هادي مع هاد ال A غتعطي لي هاد الزاوية هادي اللي غتكون هنا مع هاد الخط الخضر. هاد الزاوية كلها غتكون زاوية مستقيمية. اذا المجموع ديال هادي A زائد هاد 80 درجة غتساوي لنا 180 درجة. حيت الان مفهوم. Donc انا باغي l'angle A، هاد 80 هادي كما كنا كنديرو حتى قبل غنرجعها للجهة الاخرى وغتولي ناقص. Donc غتولي 180 ناقص 80 اللي غتعطي ليا 100. مزيان، غنشوفو عاوتاني بنفس الطريقة هنايا. شوف معايا هاد الخط هذا اللي بالزرق هكذاك، شوف هاد الزاوية C الا زدنا عليها الزاوية D، يعني نزيدو عليها 80 درجة، شنو غتساوي لنا؟ تعطينا واحد l'angle plat اللي القياس ديالها كيساوي 180 درجة. Donc l'angle C plus هاد l'angle D اللي كتساوي القياس ديالها 80 درجة كيساوي لنا 180 درجة، حيتاش كتشكل لينا واحد l'angle plat. Très bien. Donc انا الا باغي l'angle C، هاد 80 غترجع للجهة الاخرى وتولي ناقص، يعني تولي 180 ناقص 80 اللي هي 100، نفس الطريقة اللي درنا هنايا معاه. Donc الا جينا دابا l'angle A مع l'angle B، l'angle A plus l'angle B كيساوي 180 درجة، حيت حتى هما كيشكلوا لنا واحد l'angle plat، زاوية مستقيمية اللي القياس ديالها شحال؟ 180 درجة اللي هي هادي. اشنو كنستنتجو هنايا؟ ان l'angle B كتساوي 180 ناقص l'angle A. شوف، ها هي l'angle B كتساوي 180، هاد l'angle A غترجع للجهة الاخرى تولي ناقص، ها هي ناقص. Donc شنو كتساوي؟ 180 ناقص شحال لقينا في l'angle A؟ لقينا فيها 100، ها هي عندنا. Donc ناقص 100 شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 80. اشنو كنلاحظو هنايا؟ شنو كنلاحظو؟ شوف معايا هاد l'angle D، l'angle D كتساوي 80 درجة و l'angle B حتى هي كتساوي 80 درجة. شنو يمكننا نقولو؟ انهم متساويين، l'angle D مع l'angle B متساويين، هادي كتساوي 80 وحتى هادي حسبناها ولقينا 80، donc هما متساويين. غنشوفو علاش هما متساويين، واش هادشي كيصلح ديما ولا غير في هاد التمرين او ولا شي حاجة اخرى. كيف ما كنعرفو هنايا ان angle droit يعني هي زاوية قائمة اللي كيكون القياس ديالها 90 درجة، بينما l'angle plat او الزاوية المستقيمية كيكون القياس ديالها 180 درجة. حتى هادي معلومة مهمة. في هاد la vidéo هذا غنشوفو كيفاش. نحسبوا واحد الزوايا ما معروفينش بدون استعمال المنقلة. بلا ما نستعمل المنقلة غنحسب هاد الزوايا هاد. بحال مثلا الزاوية D شحال كتساوي، غير انطلاقا من الخاصيات اللي غنشوف. دا غتحبس الفيديو وغترسم لينا هاد، رسم لينا هذا، عاد كمل معايا. Donc عندي l'angle A et l'angle C sont opposés par le sommet. غنمشيو هاد l'angle A نشوفو فين هي. ها l'angle A، donc هادي كلها، و l'angle C هادي كلها. Donc شنو كنلقاوهم؟ انهم متقابلين بالرأس، يعني متقابلين هنايا. شي هاد النقطة هادي متقابلين، الرأس ديال هاد الزاوية A هو هنا، والرأس ديال هاد الزاوية C هو. شوف واش كاين شي وحدين آخرين. كاين عندي هاد l'angle D مع l'angle B، يعني كيتشاركوا في الرأس ديالو. شنو كنقولوا هنا؟ هاد la définition تاع هادي: deux angles opposés par le sommet ont le même sommet et des côtés dans le prolongement l'un de l'autre. اشنو تنفهمو من هنايا؟ هنا غير التعريف ديال les angles opposés، شنو هما par le sommet؟ شنو هما؟ هما عندهم نفس le sommet. نفس le sommet هو نفس الرأس، بحال هادي عندهم نفس الرأس، وعندهم امتداد ديال هاد les côtés، يعني الأضلاع لهاد الجهة ولهاد الجهة ولهاد الجهة، donc كيتشاركوا لينا غير في الرأس. هنا نشوفو دابا شنو غنستافدو من هاد التعريف هذا ديال l'angle opposé par le sommet. قال لك اسيدي هنا الا كان عندك واحد جوج ديال les angles opposés par le sommet، donc راه عندهم نفس القياس. Si deux angles sont opposés par le sommet, alors ils ont la même mesure. Mesure هو القياس، نفس القياس. Donc حتى هادي راك خصك تكتبها ضروري وترسم لينا هاد الشكل هذا. شتي هاد الزاوية هادي 30، donc حتى هادي الزاوية 30. واخا ما يقولناش دابا هادي بأنها هي 30، une fois يعطيو لينا هادي 30، ça veut dire que حتى هادي 30، حيتاش هما deux angles opposés par le sommet. Donc غنشوفو هنا l'angle A et l'angle C sont deux angles، اش شنو يمكن لي نقول عليهم؟ Deux angles opposés par le sommet. غنشوفوهم شنو هي. ها هي l'angle A مع l'angle C، شتيهم متشاركين هنا في الرأس، يعني تقاطعوا هنا. Donc شنو كنقول؟ هاد les deux angles sont deux angles opposés par le sommet. Le sommet هو الرأس. غنشوفو هادو واش هي صحيحة ولا غلطة. L'angle B مع l'angle D sont deux angles opposés par le sommet. نشوفو فين هي l'angle B بعدا. ها هي l'angle B و l'angle D. شوف حيتاش هادي، شوف فين هي، ها هي، ها هي، وشوف الاخرى فين كاينه، ماشي بحال بحال. Donc غنشوفو هنايا كيفاش قال لنا نحسبو هنا: calculer les mesures des angles D et l'angle B. L'angle D، هاد D مع B عطاو لينا. يعني هنا شوف كنتبع هنا هاد المراحل هاد. بغيتك حتى دابا ترسم لينا هاد الشكل هذا، ارسم لينا هاد الشكل وكتب لينا المراحل اللي كندير، حيت هاد الشيء راه كيتعاود، راه كاين دابا في اول حصه وغيكون حتى في الفرض. راه هادشي اللي كيوقع لكم، كيوقع الاغلبيه ديالكم، ما كينوطيوش. حاول تنوط. Donc كنشوفوا الشكل مزيان وكنشوفوا نحاولوا نستخرجوا les angles اللي معروفين بعدا، اللي كنعرفوهم déjà حنايا. Donc عندي هاد l'angle اللي فيها 50 درجة، وعندي l'angle droit، هادي l'angle droit اللي هي عندها 90، وعندي l'angle plat. اي angle plat راك عارف انا القياس ديالها اللي هو 180 درجة. مزيان. المرحلة الثانية شنو كندير؟ Je cherche les angles opposés par le sommet، يعني كنقلب هادوك les angles اللي متقابلين بالرأس، بحال هاد، بحال هاد، بحال هاد، اللي يكونوا متقابلين بالرأس، باش نستنتج القياس الاخر. كيعطي ليا وادي وهما متقابلين بالرأس، donc انا عرفت حتى هاد. شنو عندي هنايا؟ Les angles opposés par le sommet: l'angle مع l'angle D sont opposés par le sommet. Donc حتى D دابا راه كتساوي ليا 50. هذا هو الهدف من هاد. سير الحاجة الثانية، هاد l'angle droit هادي اللي كتساوي ليا 90 درجة، راه هي angle opposé par le sommet مع. مع l'angle B. Donc هادشي اللي لقيت دابا مزيان. حتى l'angle A مع l'angle C راهم deux angles opposés par le sommet، ولكن علاش ما درتهمش هنا؟ حيتاش ما معروفاش ليا A وما معروفاش ليا C. هكذا j'applique la propriété. اشنو كنستنتج؟ اش من propriété طبقت هنايا؟ نرجع لك ليها باش تفهم شنو كنطبقو. ها هي la propriété، قالت لي يا سيدي الا كانوا عندي deux angles opposés par le sommet، donc راهما متساويين، عندهم نفس القياس. هذيك اللي غنطبق انا. Donc شوف لي هاد l'angle D، هادي l'angle D راه مقابله ليا مع هاد l'angle اللي فيها 50، donc هما متساويين. L'angle B مع هاد l'angle droit حتى هما متساويين، حيتاش ils ont deux angles opposés par le sommet. Très bien. Donc غنشوفو هاد l'angle A مع l'angle C واش هما deux angles opposés par le sommet ولا لا. L'angle A مع l'angle C، vrai. غنشوفو هاد l'angle D واش كتساوي لنا 50. L'angle D واش كتساوي 50؟ هي غنقولو هاد الزاوية D راها كتشارك لينا مع هاد الزاوية 50 في الرأس، donc القياس ديال هاد الزاوية D راه هو القياس ديال الزاوية هادي اللي عطا ليا، donc vrai. L'angle B واش كتساوي ليا 50؟ علاش؟ حيتاش عندي هاد الزاوية هادي مع هاد الزاوية B sont deux angles opposés par le sommet، donc ils ont le même mesure. Donc غندوزو لهاد ال pratique هادي. يعني من الأحسن أنك توقف الفيديو وتخدمها بوحدك عاد تشوف التصحيح، باش هكا تعرف شنو فهمتي وشنو ما فهمتيش. Donc أول حاجة غادي ندير هنا، j'identifie les angles dont la mesure est connue، يعني غنحط هنا الزوايا اللي معروف القياس ديالهم، بحال هاد الزاوية 60، الزاوية 80، هادو كنحطهم، et l'angle plat، هاد الزاوية، les angles plats كاع كلهم، اي زاوية مستقيمية راه كنعرف القياس ديالها. كنقلب دابا على les angles opposés par le sommet. Les angles opposés par le sommet، عندي هادي مع هادي وعندي هادي مع هادي، donc عندي deux angles opposés par le sommet. ها الاولى ها هي والثانية هادي. Donc اشنو ملي كنبغي نطبق هذيك la propriété، كتقول لي la propriété ملي كيكون عندك deux angles opposés par le sommet، donc راه عندهم نفس القياس. كانت هذيك 30 حتى الاخرى 30، كانت 40 حتى الاخرى 40. Donc l'angle A شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 60، très bien. و l'angle G شحال كتساوي؟ كتساوي 80. ها انت فهمتي دابا، راه هادشي اللي كاين في هاد الحصة هادي. حاول تخدم هذا بنفس الطريقه، وغنديروا واحد الخلاصة لهادشي اللي شفنا دابا. عندنا l'angle A مع l'angle C sont opposés par le sommet، l'angle B مع l'angle D sont opposés par le sommet. هاد la définition هادي، deux angles opposés par le sommet ont le même sommet et des côtés dans le prolongement l'un de l'autre. عندي هادي هي اهم حاجه، هي هاد ال propriété هادي اهم حاجه، هي هاد ال propriété. قال لك si deux angles sont opposés par le sommet، alors ils ont la même mesure. يعني الا كان عندي واحد جوج ديال الزوايا متقابلين بالراس، فراه عندهم نفس القياس. حاولوا تخدموا هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاي.